قدس. بكيت حتى انتهت الدموع، صليت حتى ذابت الشموع، ركعت حتى ملني الركوع، سألت عن محمد فيك وعن يسوع. يا قدس يا مدينة تفوح أنبياء، يا قدس يا مدينة تفوح أنبياء، يا أقصر الدروب بين الأرض والسماء. يا قدس يا منارة الشرائع، يا طفلة جميلة محروقة الأصابع، حزينة عيناك يا مدينة البتول، يا واحة ظليلة مر بها الرسول، حزينة حجارة الشوارع، حزينة مآذن الجوامع. يا قدس يا مدينة تلتف بالسواد، من يقرع الأجراس في كنيسة القيامة؟ من يقرع الأجراس في كنيسة القيامة صبيحة الآحاد؟ من يحمل الألعاب للأولاد في ليلة الميلاد؟ يا قدس يا مدينة الأحزان، يا دمعة كبيرة تجول في الأجفان، من يوقف العدوان عليك يا لؤلؤة الأديان؟ من يغسل الدماء عن حجارة الجدران؟ من ينقذ الإنجيل؟ من ينقذ القرآن؟ من ينقذ الإنجيل؟ من ينقذ القرآن؟ من ينقذ المسيح ممن قتلوا المسيح؟ من ينقذ المسيح ممن قتلوا المسيح؟ من ينقذ الإنسان؟ يا قدس يا حبيبتي، غدا سيزهر الليمون وتفرح السنابل الخضراء والغصون، وتضحك العيون وترجع الحمائم المهاجرة إلى السقوف الطاهرة، ويرجع الأطفال يلعبون، ويلتقي الآباء والبنون على رباك الزاهرة. يا بلدي يا بلد السلام والزيتون.